السلام عليكم خوتي خواتاتي، toujours في محل اثاث ثقه. اليوم جبنا لكم موديل جديد انزو. هذه انزو درنا لها السعر تاعها ب 13,800 برك. خوتي خواتاتي نقول لكم الطلبيه تاعكم كيما تكومونتيو كيما قلتوا لنا حنا نتابعوا فيكم ودرنا لكم كيما تحبوا نتوما. تفضلوا معايا نوريكم la chambre انزو موديل جديد. هاي خوتنا خوتي خواتاتي، هذه ال chambre انزو موديل من اخر ما انتجت. المهم بسم الله الرحمن الرحيم نبداو بال chambre. ال chambre تاعها la garde-robe تاعها فيها 2 متر 40، فيها 3 portes coulissantes. خوتي خواتاتي هنايا واش درنا لها؟ درنا لها double bas على جال واش كومونتيو نتوما. حنا درنا لكم، حنا الجزائريين نحبوا نسيقوا من تحت وكاع، هذه حاجة عند الجزائريين مفهومه. هنا les pieds تاعها خدمناه bois hêtre، la carcasse بال bois rouge. هنا في ال double bas درنا لها 3 tiroirs. دوك نوريكم خواتاتي، نبداو بالباب الاولى. بسم الله. الباب الاولى هاي ليكم خوتي، درنا لها 4 les étagères، 3 les étagères، استغفر الله يا ربي. فيها طبقه 2 3 4. la carcasse تاعها كاع bois rouge، حاجة من نوع رفيع. خوتي روحوا la garde-robe تاعها هاي ليك، la finition خوتي ما نحكيلكمش. اثاث ثقة تلقاو عندها غير صحيح و la finition. حنا la base عندنا هنايا ما كاش la finition chambre ما نخدموهاش. نزيدو نروحو la garde-robe تاعها خوتي هاي ليك، bien propre bien finie. واش نقول لكم خوتي، انا نقولها لكم ونعاودها لكم، نعيا نشبح لكم فيها، ماشي كيما تجوا عندي وتشوفوا بالعين تاعكم وتعطونا رايكم ان شاء الله. نزيدو نروحو لباب الزوجة الثالثة هاي ليكم خوتي، la finition كذا ومثليه، ماشي غير كان في côté gauche ولا côté droite، تلقاها مكموله في 3 portes تاعها. زدنا لها هنايا double bas، double bas خدمنا لها tiroir 2 3. شوفوا la finition خوتي هنا بال multipli، خدمة من اروع ما يكون. نزيدو نروحو للبونك تاعها، هاوليكم خوتي خرج تحفة، مخدوم بال antitache، درنا له ديكور على حساب البونك على حساب la coiffeuse. ال banc تاعها خوتي يخرج les 4 côtés antitache. هاي ليكم la couleur تاع grand dossier ولا les côtés ولا petit dossier، تخرج la couleur وحده. la table de nuit تاعها خوتي هاي ليك عالية للتسياق. زدنا لها les pieds تاعها bois hêtre، la carcasse بال bois rouge. هاو ال tiroir تاعها خوتي ثانيك مخدوم بال multipli و bien propre و bien fini خوتي. نروحو la coiffeuse تاعها هاي ليك خوتي الله يبارك، خرجت من اروع ما يكون، design واحد. هنا هذا زجاجيه فيها 3 tiroirs. بسم الله، 1 2 3. la finition خوتي ما نحكي لكمش، هاي لكم bien fini مخدوم بال multipli لداخل. خوتي هذه ايزو فيها double visage، اثاث ثقة دائما تخدم لكم deux visages. غادي نشوفوها بهذه ال visage، نبدلو لها ال visage deuxième. هذه خويا حاجة fort، درنا لها 3 supports بال bleu. La finition خوتي ما نحكي لكمش، السعر تاعها ب 13,800 برك. زيد خوتي وخواتاتي نقول لكم على ال pack promotion. هذا ال pack حنا دايرينو كاع للجميع 3 ملايين برك. فيه matelas détente sommier coffré، حاجة royale كاع bois، تعرفوها بلي هذه حاجة وعدناكم بها ما ندوروش على المشاهدين تاعنا، toujours نزيدوا عليها ونخدموا لكم خدمة شابه باش نتوما تفرحوا وحنا نفرحوا ان شاء الله. نعاود لكم ال pack هذا واش فيه matelas détente sommier coffré porte-manteau، زوج مخايد، مسند وبوف تاع ريش. هذا اولويتشي تاع 5 ملايين، انا نعطي لك 3 ملايين برك. المشاهدين تاعنا خاوتنا كيما قلتوا لنا les commentaires، خدموا لنا شوية chambre عالية، انا خدمت لكم chambre عالية هاي فيها 4 pieds القدام و 4 pieds l'arrière، تسياق ما تخمم والو، حاجة bien finie. واش نقول لكم خاوتي خواتاتي، تابعونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا les j'aime وانا في الخدمة. سلام.